جزيرة الاحلام اللي كلشي كيتمنى يزورها. امين، بلا ما تسبق لينا الاحداث، رجع بينا اللور. وتبدا رحلتنا من المطار اللي قريب يعطوني فيه شهادة السكنه. 4 الصباح دابا. كتبدا طيح عليك الفكرة ديال اش داني نسافر، حتى كيبان لك ان بزاف ديال الناس بحالك مسافرين في هذا الوقت. لا لا، ماشي 4 الصباح، يمكن هادي. ولا لاحظتوا، هاد المرة راه مسافرين بباليزه. destination الاولى باري. اللي غادي نديرو فيها غير l'escale. دزنا من ممر السعادة اللي تمناه لاي واحد، فطور ونعيسه، حتى وصلنا للمدينة الضبابيه. باريس. escale في شارل دوغول باش نبداو الرحلة الثانية ديالنا، اللي عطاونا ساندويتش الدجاج، وحيت ما مذبوحش ما غاديش ناكلوه، ونسينا الجوع بهاد ال coucher de soleil الرائع. وصدقت مفرجت في مسلسل تركي مع اختي بقلة ما يدار. l'atterrissage دابا. باش نهبطوا للجزيرة وبالضبط للمطار ديالها. فيليسيا جي جي جي. طلع الصباح دابا. ايوا، البحر بدا كيبان لينا من هنايا. مرحبا بكم في الجزيرة الرائعه، البياض، كلشي مصبوغ بالبيض. جيت نيشان l'hôtel اللي déjà مريزيرفي، اللي مولاه صدق كيموت على هاد الاكلة المغربيه. دابا غنرتاح شوية وما تنساوش، الفيديوهات الجايين غتشوفوا معنا مزيان هاد الجزيره. اللي بغيتكم تكتبوا لي في الكومونتيرات اين وحده في نظركم. زعما راه صعبت عليكم.